مبدئيا عندنا يا جدعان، النهارده هيكون فيديو جميل قوي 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 مع الراجل ده اخويا عبده. بيقول حكم يا جدعان، تابعوا الفيديو للاخر، الفيديو ضرب نار. ممكن تحكي لنا معاناتك كطالب ثانويه عامه؟ مش طالب ثانويه عامه، طالب امتحان في ثانويه عامه، في فرق على فكره. يعني على سبيل المثال لك ان تتخيل الناس كلها قاعده بتسافر وتروح وتيجي وافراح ومناسبات، وانا كطالب نازل احضر مراجعات امتحانات شمس. المعترف ان السنه الدراسيه 6 شهور راحه و6 شهور مذاكره. لا انت انا بقالي 12 شهر بقى. يعني لك ان تتخيل ان السنه بيجي فيها، يعني ايه سنه بيجي عليها ربيع وصيف وخريف وشتاء وعيد تحرير سيناء وعيد العمال ودوري ابطال اوروبا، ناقص مناسبه واحده بس وناخد البالون دور. انا كان عندي احلام كتير قبل ما ادخل ثانويه عامه، بس انا من ساعه ما دخلت ثانويه عامه انا حلمي ان انا اخلص ثانويه عامه. الثانويه العامه ما بتتلمش، انا ممكن اتلم لكن مواد الثانويه العامه ما بتتلمش. والمصيبه ان هم بيصحوا على بعض، تلاقي العربي دخل والله تلاقي العربي دخل في التاريخ، التاريخ دخل في الفيزياء. انا مالي، انا كطالب ثانويه عامه انا مالي ادرس الذرات والميلاد. ايه العقليه دي يا عم، انا مالي. بتساوي الثانويه عامه ان هي بتلخبط هرموناتك سواء انت راجل او بنت. يعني انا كراجل عندي هرمونات، يعني انا كواحد في ثانويه عامه قاعد متنرفز فيجي لي واحد غلبان يقول لي يا رب تضحك لو اعطيتني فلوس. انت كام واحده منك؟ ومن مساوئ الثانويه عامه ان هي بتلخبط حياتك كلها. يعني انا كنت طيب عن كده، يعني انا من ساعه ما دخلت ثانويه عامه انا بقيت متدمر داخليا وخارجيا. اسوديت من ساعه ما دخلت ثانويه عامه. يعني انا كنت شايل جدا من الاسيستنت والناس، يعني كل لما انزل واخرج واروح درس كنت بمشي بعمل دروس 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 دروس. ولك ان تتخيل ان انا كنت مصاحب كتب واوضتي اكتر من والله يعني لك ان تتخيل ان انا ما كنتش بشوف سريري غير ان انا ايه، مثلا لو انا تعبان انام فيه ساعتين واقوم بس من كتر التوتر. لكن غير كده انا من المذاكره او من البيت عموما في اوضتي، من الاوضه للدرس ومن الدرس للاوضه. فسلاما على البيوت اصبحنا لها زوار. وفي حاجات غريبه كانت بتحصل عندنا في رمضان عموما. يعني انا كطالب في ثانويه عامه فاضل نص ساعه قبل الفطار رافع ايدي وبدعي ان ربنا يكرمني انا واصحابي، يقول لك واحد في الشارع بدون اي سبب في الشارع ساكت يوم شاكي يا ابني مش عارف ايه هجيب. وبعد ما يحصل كل ده اللهم اني صائم. وبما ان انا الحمد لله خلصت الثانويه العامه الحمد لله الليله الجميله دي، فانا احب اكلمك عن الراعي الرسمي لمهرجان النهارده، هو الحر والصيف اللي احنا فيه ده. والله بمناسبه الحر والصيف، هو الدبان والطير عموما اللي انا مش عارف له اسمه اصلا بيعمل لي معامله ايه، ان هو لو شافني اللي هو اكل نجي اكل نجي اكل نجي، اللي هو ايه، واخد بطوله محمد لطفي في فيلم اولاد رزق، اللي هو هش هش تجيب له رد هش بقى. لا شكلك ما سالتش على بعوضه. لك اصلا من عالم بنتن او من عالم ريتو، لو انت جايب لي ريد وبيراسول ريتو، لا شكلك ما سالتش على بعوضه. وبما ان احنا في الصيف ففي شخصين استحاله نقعد معاهم. اولا الواحد الشخص اللي تلاقيه بيحب الصيف ده استحاله تقعد معاه ايا كان في اي مكان. ايوه تقوم تجيب الشيف. انت كشخص انت متعود ان انت تيشيرتاتك بتبقى صفراء ومعفنه، فده استحاله نقعد معاك. يا اما انت واحد غني فمقضيها في الساحل فانا مش هبقى موجود معاك اصلا. والله. وبما ان احنا في مصر هنا عندنا فكارثه كبيره ان الكهرباء تقطع والواحد قاعد على النت، دي اكبر مأساة. بس الاحسن حاجه فيها ان انت ايه، اول ما الكهرباء بتقطع بتحس ان في حاجه من الالوفه بتحصل، اللي هو ايه، انتوا بتبداوا تتجمعوا مع بعض، اللي هو ايه ده محمد انت كبرت امتى؟ تلاقي في حاجه حدث من الالوفه، اللي هو ايه، احنا عندنا في مصر عاملين زي الايطاليين، كل واحد بيطلع في البلكونه بتاعته تحس ان هو مش قاعد بشريطه وقاعد بمكسرات يعتبر. يعني انا قبل كده لقيت لك بعد ما النور انقطع وانا قاعد في البلكونه لقيت لك راجل عجوز ما يقارب 70 80 سنه لابس لك شورت عليه وشم للشيطان. يعني انت فيك حل الشيطان. بقول لك بقى على الكلام الجامد ده، هو انت علم ولا ادبي؟ لا انا ادبي، لان انا لما دخلت ادبي عموما اي حد يسالني انت ليه دخلت ادبي، لان الادب بيفضلوه عن العلم، ولو انا كنت دخلت علم كنت اقول لك العلم بيفضلوه عن الادب.
يعني ان انا تافه صراحه. الكلام ده مش بيفرق معايا. النصيحه لدفعه 2025 داخل الثانويه عامه، اول حاجه أيوة. كوابيس من كوابيس الثانويه والله. العامه، كوابيس. سواء انت كطالب علمي او ادبي، من كوابيس الادبي جده محمد علي. يا لهوي. مفيش نوم. طالما انت درست تاريخ انت بتحلم بيه اصلا. ودخلت باشا، انت انا راجل باشا داخل اقفل تاريخ يا باشا، البس يا حبيبي، محمد علي جاي لك من اول ما اتولد يعتبر بدون ذكر اسماء، من اول حاجات عملها في جمهورية مصر العربية والدولة العثمانية، كله يا لهوي. لحد اولاده واحفاده واجداده لحد ما جاله الظاهرة الرومية. اعوذ بالله. وبالنسبة لطلاب علمي، الكيمياء والفيزياء أجار قوية، لا كلام يذكر. اينشتاين لا يقدر على هذا الكلام. طب وايه النصيحة اللي حابب توجهها لطلاب ثانوية عامة 2025؟ آخر نصيحة حابب أوجهها لطلاب الثانوية العامة، هو الكلام اللي أنا قلته ده يعتبر بيحصل مع كل الدفعة اللي فاتت أو أي دفعة عموما في ثانوية عامة. فأنت كطالب ثانوية عامة، فأنت اعمل اللي عليك، ومهما أنت كنت تحت الظروف أنت قد الدنيا وهتفضل قد الدنيا. تفتكر إن ربنا فوق مش هيسيبك، صحيح. متزعلش طالما انت عملت اللي عليك. حتى لو ربنا ما كرمكش ان انت جبت المجموع او الكليه اللي انت كنت عايز تبقى فيها، فاكيد ربنا شايل لك حاجه احسن انت في دماغك او في ايوه. عموما انت مش هتعرف ان انت اللي هو ترتبها في دماغك عشان توصل للمستحيل. ايوه. هو ربنا ويكتب لك ان انت تبقى في المكان ده عشان تبقى بعدها في حته احسن انت ذات نفسك ما كنتش تطلع. فانت عموما اعملوا اللي عليكم وبقروا لا خوف يصبح ولا جديد لدي. سلام.